أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سوف أتحدث اليوم أيضا عن الصحابة البدريين رضي الله عنهم، ولكن أود في البداية توضيح أمر. قبل أسبوعين ذكرت في خطبة الجمعة في سياق الحديث عن معاذ بن جبل رضي الله عنه رواية من مسند أحمد بن حنبل بصدد الطاعون، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: ستهاجرون إلى الشام قريبا وسوف تفتح على أيديكم، لكن سوف تصابون هنالك بمرض كالدمل، وسوف يأخذ الرجل عند درج السلم. وهذه الجملة الأخيرة كانت ترجمة خاطئة لما ورد في الرواية، ولا يتضح بها الأمر، لذا سأقرأ عليكم هذه الرواية ثانية بترجمتها الصحيحة. عن إسماعيل بن عبيد الله قال معاذ بن جبل: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ستهاجرون إلى الشام فيفتح لكم ويكون فيكم داء كالدمل أو كالحرة يأخذ بمراق الرجل، أي سيظهر هذا المرض في أسفل بطن الرجل ما تحت السرة. هذه هي الجملة التي كانت ترجمت خطأ كالآتي: وسوف يأخذ الرجل عند درج السلم. الآن سوف أقرأ عليكم ترجمتها الصحيحة، وهي أن هذا المرض سيظهر فيما تحت السرة، حيث يظهر الدمل عادة أسفل السرة ما بين الرجل وباقي الجسد. يستشهد الله به أنفسهم ويزكي بها أعمالهم. اللهم إن كنت تعلم أن معاذ بن جبل سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعطه هو وأهل بيته الحظ الأوفر منه. فأصابهم الطاعون فلم يبقى منهم أحد، فطعن في إصبعه السبابة، فكان يقول: ما يسرني أن لي بهذا حمر النعم. فهذا هو التوضيح والتصويب الذي أردت ذكره. لقد قاموا بتصويب هذه الترجمة في الخطبة التي تطبع في جريدة الفضل، غير أنني أردت أن أذكره أمامكم في الخطبة أيضا. أما الآن فاستأنف ذكر الصحابي الذي كنت أتحدث عنه، وهو عبد الله بن عمر رضي الله عنه. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: جيء بأبي يوم أحد إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد مثل به، أي قطعت أعضاء جسده لا سيما الأذن والأنف، فوضع بين يديه، فذهبت أكشف عن وجهه، فنهاني قوم، فسمعوا صوت صائحة، فقيل:
فاطمة ابنة عمرو أو أخت عمرو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلا تبكي، ما زالت الملائكة تظلله بأجنحتها. وفي رواية أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما جيء بأبي يوم أحد جعلت عمتي تبكي فبدأت أبكي أيضا، فنهاني الناس، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم ينهني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبكون عليه أو لا تبكون؟ فما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه، أي دفنتموه. هناك أقوال كثيرة عن جنازة شهداء أحد، وهي شديدة الاختلاف. فقد ورد في رواية في صحيح البخاري أن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتل أحد في ثوب واحد، ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحد قدمه في اللحد، أي أنزله في القبر قبل صاحبه، وقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة، وأمر بدفنهم بدمائهم ولم يصل عليهم ولم يغسلوا. وهناك رواية أخرى أيضا في البخاري عن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء يوما وصلى على شهداء أحد. وفي رواية أخرى في البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على شهداء أحد بعد 8 أعوام. وفي رواية في سنن ابن ماجه أن ابن عباس رضي الله عنه قال: أتي بالشهداء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد فجعل يصلي على 10 وحمزة هو كما هو يرفعون وهو كما هو موضوع. وورد في سنن أبي داود عن أنس بن مالك أن شهداء أحد لم يغسلوا ودفنوا بدمائهم، أي دماء جروحهم، ولم يصلى على أحد منهم. وفي رواية في سنن أبي داود أيضا أن أنس بن مالك قال: لم يصلي النبي صلى الله عليه وسلم على أحد من شهداء أحد إلا حمزة. وفي رواية عفوا في الترمذي أن أنس بن مالك قال: ورد في سيرة ابن هشام والسيرة الحلبية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على شهداء أحد كالآتي: صلى على حمزة أولا وكبر فيها 7، وفي رواية السيرة الحلبية أنه صلى الله عليه وسلم كبر 4، ثم أتي بباقي الشهداء واحدا فكان يوضع عند جثمان حمزة، فكان صلى الله عليه وسلم يصلي عليهما. وهكذا صلى على شهيد مرة واحدة، وصلى على حمزة 72 مرة، وعند البعض 92 مرة. وورد في كتاب السيرة دلائل النبوة أنه كان يؤتى ب9 شهداء معا ويوضعون عند حمزة، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي عليهم جميعا، ثم يؤتى ب9 آخرين ويصلي عليهم على هذا النحو. وكبر النبي صلى الله عليه وسلم 7 تكبيرات في كل مرة. لقد ناقش صاحب السيرة الحلبية وصاحب دلائل النبوة والأحاديث الواردة حول جنازة شهداء أحد، وقد عد رواية جابر بن عبد الله هي أقوى الروايات، حيث ورد فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بدفن شهداء أحد بدمائهم فلم يغسلوا ولم يصلى عليهم. قال الإمام الشافعي رحمه الله:
جاءت الأخبار كأنها عيان من وجوه متواترة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي على قتل أحد، وما روي أنه صلى الله عليه وسلم صلى عليهم وكبر على حمدة 70 تكبيرة لا يصح. وأما حديث عقبة بن عامر فقد وقع في نفس الحديث أن ذلك كان بعد 8 سنين. وكما قلت إن هناك أقوالا وآراء كثيرة بهذا الشأن، وأذكر لكم المزيد منها. وقد جعل الإمام البخاري في صحيحه بابا بعنوان الصلاة على الشهيد، وذكر فيه حديثين، أولهما مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه، وورد فيه بوضوح أن شهداء أحد لم يغسلوا ولم يصلى عليهم، بينما ورد في حديث آخر عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد صلاته على الميت. وقد ورد هذا الحديث في موضع آخر في البخاري تحت باب غزوة أحد، حيث روي نفس هذا الصحابي. وأما النبي صلى الله عليه وسلم على قتل صلى عليهم صلى الله عليه وسلم على قتل أحد بعد 8 سنين كالمودع للأحياء والأموات. كذلك قضى العلامة ابن حجر العسقلاني إن المراد من قول الإمام الشافعي هذا هو أنه لا يصلي على القبر إذا طالت المدة على وفاة صاحبه. ويرى الإمام الشافعي أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى قبور هؤلاء الشهداء ودعا لهم واستغفر لهم حين علم قرب أجله توديعا لهم بذلك. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد في سيرة خاتم النبيين وهو يتحدث عن تكفين ودفن شهداء أحد بعد العثور على جثة الشهداء بدل العمل على تكفينهم، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدفنوا بثيابهم ولا يغسلوا، غير أنه إذا كان عند أحد منهم ثوب زائد عن كفنه لف على ثيابه التي لبسها ولم يصلى عليهم عندها، فدفن الشهداء بدون غسل ولا صلاة عليه. وعموما قد لف صحابيان معا في كفن واحد ودفن في قبر واحد، وكان الذي أكثرهما قرآنا يقدم إلى اللحد قبل صاحبه بأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم كتب حضرته: لا شك أنه لم يصلى عليهم عندئذ، غير أن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى على شهداء أحد خاصة عندما قرب أجله. هذا ما استنبطه حضرته من شتى الروايات الواردة في المصادر التاريخية، فسواء صلى عليهم النبي صلى الله عليه وسلم أو دعا لهم فقط، إلا أنه قد فعل ذلك بمنتهى اللوعة والألم، فلعله صلى الله عليه وسلم دعا لهم فقط، حيث ذكر قبل قليل أن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى قبر كل واحد منهم ودعا له بحرقة وألم شديدين. وعن جابر بن عبد الله قال: صنعت قبرا لأبي بعد غزوة أحد ب6 أشهر ودفنته فيه، فما أنكرت منه شيئا إلا شعيرات كن في لحيته مما يلي الأرض. وفي رواية أخرى عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: دفن الرجلان في قبر واحد عند غزوة أحد، ودفن أبي مع صحابي آخر، وبعد 6 أشهر وقع في نفسي أن أدفنه في قبر منفصل، فأخرجته فما أنكرت منه شيئا إلا تغيرا قليلا في لحم جسده مما يلي الأرض. بعد 46 أو 40 عاما من غزوة أحد حفر حضرة الأمير معاوية في عهده قناة دخل ماؤها في قبور شهداء أحد، بما فيها قبر عبد الله بن عمرو وعمرو بن الجموح أيضا، فلما حفر قبرهما فكان عليهما ملاءتان، وقال الراوي أنه كان بوجهه جرح وكانت يده على جرحه. إنما ورد بعد ذلك في هذه الرواية فيه نظر، إلا أنني أذكره لكم، وليس ضروريا أن يكون هذا مما يطمئن إليه القلب، لأنه مكتوب في كتب التاريخ ويقرأه الناس، لذا إنما أبينه هنا لأنه يمكن أن تكون فيه مبالغة.
على أي حال ورد فأميتت يده عن جرحه فانبعث الدم فردت إلى مكانها فسكن الدم. مثل هذه الروايات أيضا تأتي وهي مجروحة. قال جابر بن عبد الله: فرأيت أبي في حفرته كأنه نائم، مع أنهم حين أخرجوه بعد 6 أشهر. حينها أيضا يقول: والنمرة التي كفن فيها كما هي، والحرض على رجليه على هيئته، وبين ذلك 46 سنة. هذا مستحيل، يقول حسن بن منين، أنه لم يتأثر، لأنه قانون طبيعي أن الجسد يتغير، فلا يمكن أن يصح هذا القول. إذن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: لما قتل عبد الله بن حرام يوم أحد لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا جابر، ما لي أراك منكسرا؟ قال: قلت: يا رسول الله، استشهد أبي وترك عيالا ودينا. قال: أفلا أبشرك بما لقي الله به أباك؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: ما كلم الله أحدا قط إلا من وراء حجاب، وأحيا أباك كلمه كفاحا. فقال: يا عبدي، تمنى علي، سلني أعطك. قال: يا رب، تحيني فأقتل فيك ثانية. وفي رواية قال عبد الله: يا رب، لم أؤدي حق عبادتك، فأتمنى أن تحييني لأقاتل مع النبي صلى الله عليه وسلم وأقتل في سبيلك ثانية. فقال الله سبحانه وتعالى: إنه سبق مني أنهم إليها لا يرجعون. قال عبد الله بن عمرو: يا رب، فأبلغ من رأي. قال: فأنزل الله تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون. قد بينت هذه الرواية في ذكر جابر بن عبد الله أيضا. كان الخليفة الرابع رحمه الله تعالى قد بين في خطاب له قبل الخلافة تفصيل مكالمة عبد الله بن عمرو مع الله تعالى، وقال: هذا الحادث يتضمن أنواعا من الجمال، ومن أي جهة رأيناه بدا نوع جديد من جماله، ومنها أنه يتبين لنا كيف كانت للنبي صلى الله عليه وسلم صلة متواصلة مع ربه. كان يكرم خدامه ويواسيهم، ومع ذلك كان قلبه متصلا بربه. كان من جهة مضل على صحابته، ومن جهة أخرى كان مرتبطا بالله تعالى باستمرار. كان حائزا على مقام ثم دنا فتدله العظيم في حالة الأمن، فلم يتخلى عن هذا المقام حتى في حالة الحرب. كانت نظرة له تشرف على ميدان الحرب، ونظرة أخرى مشغولة برؤية جمال الحبيب سبحانه وتعالى. أذن كانت مائلة إلى الصحابة بعطف، وأذن أخرى منهمكة في سماع كلام ربه اللطيف. كانت يده مشغولة بالعمل وقلبه مشغولا بربه. كان يداري الصحابة، وكان الله تعالى يداريه. حين أخبره الله تعالى عن حالة قلب عبد الله بن عمر فكان في الحقيقة بلغه أن: يا من تحبني أكثر من جميع الناس، انظر كيف ملأنا قلوب عبادنا العارفين بحبك، بحيث يقلقهم همك بعد وفاتهم أيضا، وهم مغتمون على أنهم تركوك خلفهم في ميدان الحرب، ولا يستعيضون عنك حتى بالجنة، فإن جهنم إنما هي أن يقطعوا بالسيوف مرارا ويبقوا معك، ثم يبقوا معك، ثم يبقوا معك. عن جابر رضي الله عنه قال: توفي عبد الله بن عمرو بن حرام وعليه دين، فاستعنت النبي صلى الله عليه وسلم على غرمائه أن يضعوا من دينه، فطلب النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يفعلوا، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم: اذهب فصنف تمرك أصنافا، العجوة على حدة وغذق زيد على حدة، ثم أرسل إلي. ففعلت، ثم أرسلت النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء فجلس على أعلاه أو في وسطه، ثم قال: كل القوم،
فكلتهم حتى أوفيتهم الذي لهم، وبقي تمري كأنه لم ينقص منه شيء. ترك عبد الله بن عمرو في ذويه 6 بنات إضافة لابنه جابر بن عبد الله، وبحسب رواية لصحيح البخاري ترك 7 أو 9 بنات. والصحابي التالي الذي أتناول ذكره هو أبو دجانة سماك بن خرشة، وهو من الأنصار من بني ساعدة من الخزرج، واسم أبيه خرشة. قال البعض هو سماك بن أوس بن خرشة أو خرشة، واسم أمه حزمة بنت حرملة. وكان مشهورا بكنيته أبي دجانة. كان لأبي دجانة من الولد خالد، وأمه آمنة بنت عمرو. حين هاجر عتبة بن غزوان من مكة ووصل المدينة، أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين أبي دجانة. شهد أبو دجانة بدرا وأحدا والمشاهد كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو من الصحابة الكبار في الأنصار، وكانت له مقامات محمودة في مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يبدي شجاعة عظيمة في المعارك، وكان فارسا بارعا، وكانت له عصابة حمراء لا يرتديها إلا في المعارك، فإذا اعتصب بها علم الناس أنه سيقاتل. كان من شجعان المسلمين. روى محمد بن إبراهيم عن أبيه أن أبا دجانة كان يعرف بالمعارك بسبب عمامته الحمراء، وشهد بدرا وهي على رأسه. وقال محمد بن عمر شهد أحد أيضا مع عصابته، وثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم وبايعه على الموت، ودافع هو ومصعب بن عمير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما دفاع. ويومها أصيب أبو دجانة كثيرا، واستشهد مصعب بن عمير. كان عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد فقال: من يأخذ مني هذا؟ فبسطوا أيديهم، كل إنسان منهم يقول: أنا. قال: فمن يأخذه بحقه؟ قال: فأحجم القوم فقال: سماك بن خرشة أبو دجانة، أنا آخذه بحقه. قال: فأخذه ففلق به هام المشركين. وفي رواية قال أبو دجانة: وما حقه يا رسول الله؟ قال: لا تقتل به مسلما ولا تفر به مقابل العدو، أي يجب أن تواجه العدو بثبات. فقال أبو دجانة: أنا آخذه يا رسول الله بحقه. فحين أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم هذا السيف فلق به رؤوس المشركين، وأخذ يرتجس فيقول: أنا الذي عاهدني خليلي، ونحن بالسفح لدى النخيل، ألا أقوم الظهر في الكيول، أضرب بسيف الله والرسول. بدأ أبو دجانة يتبختر بين الصفين وهو يمشي مشية المتكبر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه مشية يبغضه الله عز وجل إلا في هذا المقام. قال الزبير بن العوام: عرض رسول الله صلى الله عليه وسلم سيفا في يده يوم أحد، فقال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ قال: فقلت: أنا يا رسول الله. قال: فأعرض عني. ثم قال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ فقلت: أنا يا رسول الله. فأعرض عني. ثم قال: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ قال: فقام أبو دجانة سماك بن خرشة فقال: أنا آخذه بحقه. وما حقه؟ قال: حقه أن لا تقتل به مسلما، وأن لا تفر به عن كافر. قال: فدفعه إليه. قال: وكان إذا أراد القتال أعلم بعصابة حمراء. قال: فقلت: لأنظرن اليوم ما يصنع. قال: فجعل لا يرتفع له شيء إلا هتكه وأفراه، حتى انتهى إلى نسوة في سفح جبل معهن دفوف لهن، فيهن امرأة تقول: نحن بنات طارق نمشي على النمارق، والدر في المخانق والمسك في المناطق، إن تقبل نعانق ونبسط النمارق، أو تدبر نفارق فراق غير وامق. وعن الزبير رضي الله عنه أنه رأى أبا دجانة أهوى بالسيف إلى امرأة ليضربها، ثم كف عنها. فلما انكشف القتال قلت له: كل عملك رأيت ما خلا رفعك السيف على
المرأة ثم لم تضربها، قال: أكرمت سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقتل به امرأة. وفي رواية: كانت المرأة هند زوجة أبي سفيان والنساء معها يضربن بالدفوف خلف الرجال يحرضن. لما رفع أبو دجانة سيفه عليها نادت: يا لصخر، فلم يجبها أحد، فأهوى أبو دجانة سيفه وولى. وقال عندما سأله الزبير عن ذلك: كرهت أن أضرب بسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة لا ناصر لها. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين في بيان هذا الحادث: لما واجه كفار قريش هزيمة على المبارزة غضبوا وشنوا هجوما، فتقدم المسلمون أيضا مكبرين، وتمت المواجهة بين الجيشين. ولعل بهذه المناسبة أمسك النبي صلى الله عليه وسلم سيفه بيده وقال ما معناه: من الذي يأخذ مني ويؤدي حقه؟ فتمنى كثير من الصحابة لنيل هذا الشرف، ومدوا أيديهم بمن فيهم عمر والزبير رضي الله عنهما. وفي رواية أخرى أن أبا بكر وعلي رضي الله عنهما أيضا كان منهم، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعطه أحدا منهم، وظل يقول: من يأخذ هذا السيف بحقه؟ حتى مد أبو دجانة الأنصاري يده وقال: أنا أخذه يا رسول الله بحقه، فأعطاه إياه، فتقدم إلى الكفار وهو يتبختر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رأى أبو دجانة يتبختر: إنها لمشية أبغضها الله إلا في هذا الموطن. قلق الزبير الذي كان أكثر الناس رغبة في أخذ السيف، وكان يرى نفسه أحق به لقرابته على عدم إعطاء النبي صلى الله عليه وسلم السيف، وأعطاه أبا دجانة. فقال في نفسه: والله لأنظرن ما يصنع أبو دجانة. فاتبعه، فأخذ عصابة حمراء فعصب بها رأسه ودخل صفوف المشركين وهو يحمد الله تعالى. فكان يقتل المشركين حيثما توجه، ولم أرى أحدا جاء أمامه ثم سلم من الموت. لقد شق طريقه في جيش قريش حتى خرج من جانب آخر حيث كانت نساء قريش. وفي هذه الأثناء رأى هندا زوجة أبي سفيان تحمس الرجال بقوة وشدة. رفع أبو دجانة سيفه عليها فصرخت بأعلى صوتها منادية الرجال لنجدتها، ولكن لم يخرج لنجدتها أحد. يتابع الزبير قائلا: ما معناه؟ ثم رأيت أن أبا دجانة أهوى سيفه وتنحى من هنالك، فسألته: ما القصة؟ إذ قد رفعت السيف أولا ثم أهويته. قال: كرهت أن أضرب بسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة لا ناصر لها. يقول الزبير: عندها أدركت لعلني لم أكن قادرا على أداء حق سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم كما أداه أبو دجانة، وبذلك زال قلقي. لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الحادث كما يلي: في غزوة أحد أخرج النبي صلى الله عليه وسلم سيفه وقال: سأعطيه من يؤديه حقه، فقام كثيرون لتناوله، ولكن الرسول ناوله لأبي دجانة الأنصاري. وأثناء المعركة هاجمه عدد من المكيين الكفار، وكان أحدهم أشدهم حماسة في القتال، فأسرع إليه أبو دجانة مشهلا سيفه ثم انصرف عنه. وسأله أحد الصحابة بعد ذلك: لماذا تركت هذا المقاتل؟ فقال: عندما هجمت عليه لقتله صدر منه كلام عرفت به أنه امرأة. فقال صاحبه: لكنها كانت تحارب المسلمين على أي حال وتشترك مع جنود الكفار، فلماذا تركتها؟ فقال أبو دجانة: أكرمت سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أضرب به امرأة. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه قائلا: كان النبي يأمر دائما باحترام النسوة، مما شجع الكافرات على الإكثار من إلحاق الضرر بالمسلمين.
ولكنهم تحملوهن رغم ذلك. يقول المستشرق المعروف السير ويليام يور عن أبي دجانة: في بداية القتال أمسك محمد صلى الله عليه وسلم سيفه وقال: من يأخذه بحقه؟ وقد تمنى عمرو والزبير وكثير من الصحابة الآخرين بأخذه، ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يعطهم إياه. وفي الأخير قال أبو دجانة: أنا آخذه، فأعطاه إياه، وبدأ أبو دجانة يقتل به الكفار. يتابع ويليام يور: لقد اهتزت أقدام جيش مكة نتيجة هجمات المسلمين القوية. حاولت كتيبة قريش مرارا أن تهاجم جيش المسلمين من اليسار أو من الوراء، ولكنها اضطرت للتقهقر كل مرة بعد تلقي الرماح من 50 من الرماة الذين كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عينهم هنالك بوجه خاص. لقد أبدى المسلمون في ميدان أحد أيضا الشجاعة والبسالة وعدم المبالاة بالخطر والموت كما أبدوها في معركة بدر. كلما هاجم أبو دجانة واضعا عصابة حمراء ودرعا وبسيف أعطاه محمد صلى الله عليه وسلم انشقت صفوف جيش مكة، فكان يقتل الكفار في كل مكان. كان حمزة يرى بارزا في كل مكان مع ريش نعامة على رأسه، حيثما توجه علي مع قامته البيضاء، والزبير مع عمامته اللامعة بلونها الأزرق الفاتح قتل العدو قتلا. هذه المشاهد أدت إلى تربية أبطال فتوحات المسلمين لاحقا. هذا البيان مأخوذ من كتاب سيرة خاتم النبيين. عن ابن عباس قال: لما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهله ناول سيفه ابنته فاطمة فقال: اغسلي عن هذا دمه يا بنيتي. وناولها علي بن أبي طالب سيفه فقال: وهذا فاغسلي عنه دمه، فوالله لقد صدقني اليوم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن كنت صدقت القتال لقد صدقه معك سهل بن حنيف وأبو دجانة. وفي رواية أخرى ورد اسم الحارث بن الصمت بدلا من سهل بن حنيف. وقال زيد بن أسلم: دخل الناس على أبي دجانة وهو مريض وكان وجهه يتهلل، فقيل له: ما لوجهك يتهلل؟ قال: ما من عمل شيء أوثق عندي من اثنين: كنت لا أتكلم فيما لا يعنيني، والأخرى فكان قلبي للمسلمين سليما. شهد أبو دجانة اليمامة وهو في من اشترك في قتل مسيلمة الكذاب. قتل أبو دجانة يومئذ شهيدا سنة 12 في خلافة أبي بكر الصديق. إذن قاتل أبو دجانة قتالا شديدا في اليمامة ونال مرتبة الشهادة. كانت لبني حنيفة، وهي قبيلة العرب القديمة الذين تمردوا تحت امرئة مسيلمة الكذاب على المدينة، كانت لديهم حديقة في اليمامة التي قاتلوا فيها محاصرين، فلم يجد المسلمون فرصة لدخولها، فقال أبو دجانة للمسلمين: ألقوني في الحديقة، ففعلوا، ولكن بسبب سقوطه في الجانب الآخر كسرت رجله، ومع ذلك ظل يحارب على باب الحديقة، وأزاح المشركين من هنالك، فدخل المسلمون. وقد اشترك في قتل أبو دجانة عبد الله بن زيد ووحشي بن حرب، وذلك يوم اليمامة.
وفي رواية أنه قتل يوم صفين محاربا لصالح علي رضي الله عنه، ولكن هذه الرواية ضعيفة، والرواية المذكورة من قبل هي الأصح والمذكورة بكثرة. لقد ذكرت ما يتعلق بأبي دجانة من قبل، وأذكر جزءا منه هنا أيضا. كان أبو دجانة من الأنصار، وأسلم قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، وكان من سكانها، وكان له شرف أن شهد بدرا مع النبي صلى الله عليه وسلم، وقاتل بشجاعة كبيرة، وشهد أحدا أيضا. عندما رجحت كفة القتال لصالح المسلمين، حيث قيل لقد انتصر المسلمون في البداية ثم أعاد الكفار كرتهم بعد أن ترك الرماة مكانهم، وانقلبت الحرب على المسلمين مؤقتا. كان أبو دجانة من الصحابة الذين كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، وتلقى جروحا بالغة دفاعا عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم يتأخر على الرغم من الجروح. قال لصاحبه ذات مرة وهو مريض: ما من عمل شيء أوثق عندي من اثنتين، أما إحداهما فكنت لا أتكلم فيما لا يعنين، وأما الأخرى فكان قلبي للمسلمين سليما. هنا ينتهي ذكر سوانحه. ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ یہ سیرت خاتم النبیین میں یہ سارا بیان ہے جو پہلے میں نے پڑھا ہے. والآن سأذكر بعض المرحومين وسأصلي عليهم صلاة الجنازة، ومنهم شهيد قد استشهد قبل بضعة أيام اسمه السيد محبوب خان ابن السيد جلال خان من محافظة بيشاور بالباكستان، وقد قتله المعارضون بإطلاق الرصاص عليه في الساعة 8 صبيحة يوم 8 من هذا الشهر نوفمبر في قرية شيخ محمد في محافظة بيشاور. إن لله وإن إليه راجعون. وجاء في التقرير الذي وصلنا أن الشهيد محبوب خان ذهب في 6 من نوفمبر هذه السنة 2020 من حارة خو شحال تاون في بيشاور لزيارة حفيدته التي تسكن مع عائلتها في قرية مجاورة اسمها قرية محمد. وفي 8 من نوفمبر 2020 خرج الساعة 8 صباحا للعودة إلى بيته، ووصل إلى محطة الحافلات حيث لاحقه المجهولون وأطلقوا عليه الرصاص، وتلقى الشهيد رصاصا في قفاه وخرج من الأمام فلفظ أنفسه في الحال. إن لله وإنا إليه راجعون. وهرب القاتل بعد إطلاق الرصاص. كان عمر الشهيد 80 سنة تقريبا، وكان قد تقاعد في 2002 عن منصب المهندس المشرف المسؤول في قسم الصحة العامة. كان والده السيد جلال المحترم قد بايع في 1930، ومن ثم كان الشهيد أحمديا بالولادة. كان يتمتع بخصال حميدة كثيرة، فكان يداوم على التهجد
وكان نبيلا ومضيافا وكريما، كما كان عنده جنون بنشر الدعوة، وكان يتقدم دوما في تبليغ رسالة الحق. وكلما قيل له أن يتخذ الحذرة بدا منه موقف وحيد، حيث قال: قد اقترب موعد الحضور عند الله، وإذا نلت الشهادة فسأكون سعيدا. فقد تحققت أمنيته هذه أيضا. وزوجة الشهيد السيدة معراج بيغم المحترمة تحظى بشرف أن والدها محمد سعيد المحترم وعمها بشير أحمد المحترم قد استشهد هما الآخران في عام 1966، والآن نال زوجها هذه السعادة، وبذلك هي ابنة الشهيد وابنة أخي الشهيد وزوجة الشهيد. لقد ترك الشهيد إضافة إلى زوجته المحترمة السيدة معراج بيغم ابنين هما منور المحترم وفضل أحمد المحترم، وابنتين هما زكية بيغم ووحيدة بيغم المحترمتان، 14 حفيدا من الذكور والإناث من أولاد ابنيه وابنتيه. ابنه الأصغر نال شهادة الدكتوراه في الميكروبيولوجيا ويقيم في أستراليا، والثاني أي فضل أحمد يقيم في ألمانيا، وهو الآخر حائز على ماجستير في اللغة الإنجليزية. يقول ابن الشهيد السيد منور خان: كان محبوب خان المحترم دوما يسعى جاهدا لإقامة السلام والأمن في محيطه، وكان أحيانا يدفع الدية من جيبه للإصلاح بين فريقين متنازعين، وكان مستعدا كل حين وآن لمساعدة الفقراء والمساكين، وكان الناس يقصدونه لسد حاجاتهم دون أي حرج أو خجل، وكان دوما يوفر لديه شيئا من النقود والغلال لمساعدتهم. كان متواضعا جدا ويحب الصمت، وكان صبورا ويشعر بمعاناة الآخرين ويستعد دوما لمساعدتهم. رفع الله درجات المرحوم على الدوام، ووفق ذويه أيضا لإحياء حسناته. الجنازة الثانية اليوم للداعية الأحمدي فخر أحمد فرخ المحترم في باكستان، فقد توفي هو وابنه العزيز احتشام عبد الله في حادث سير في 1 نوفمبر هذه السنة 2020 في الساعة 6:15 مساء، وكان عائدا من أحمد نغر. إن لله وإنا إليه راجعون. كانت الحادثة خطيرة جدا، إذ قد توفي الأب والابن كلاهما فورا. كان السيد فخر بفضل الله منخرطا في نظام الوصية، وكان والده السيد سيف الرحمن قد بايع في 1968، ولم يكن في عائلته أحمدي قبله، وبذلك كان أول أحمدي في العائلة. تخرج المرحوم سنة 1996 في الجامعة الأحمدية بربوة، وخدم الجماعة في شتى مناطق باكستان، ثم أرسل داعية إلى ساحل العاج، وبعد العودة من هناك كان يخدم الجماعة في أحمد نغر منذ 8 سنوات. تزوج المرحوم السيدة طاهرة فخر ابنة السيد علي أصغر المحترم، فولدت له 4 بنات وابن اسمه احتشام عبد الله الذي توفي في هذا الحادث مع والده، والآن ذووه وزوجته 4 بنات أسماءهن وجيهة، أمة الصبوح، والعزيزة خافية، وفخر وثمرين، وفخر وماهرين فخر، وإضافة إليهن ولدته والإخوة والأخوات. تقول زوجة المرحومة السيدة طاهرة: عندما تزوجت
كان زوجي الداعية المحترم معينا في إحدى قرى محافظة خوشاب، وحين وصلت إلى هناك شرح لي واجبات زوجة الداعية وفهمني قائلا: الآن إنك أيضا واقفة الحياة معي، فعليك أيضا أن تنشطي في أعمال الجماعة أكثر فأكثر. فهكذا قام بتربيتها، وبعد ذلك نقل إلى مدينة بدين، حيث وصل أولا والتحقت به بعد فترة. وفي اليوم الذي وصلت إلى هناك لم أجده في المركز، رغم أني كنت قد أخبرته عن موعد وصولي، فظللت أنتظره جالسة في الخارج في الشمس. وبعد قليل عرفت أن زوجي المحترم قد ذهب ليتبرع بدمه لزوجة داعية آخر بحاجة إلى الدم. وبعد عودته إلى البيت حين قلت له: لقد ظللت في الشمس طول اليوم وكنت قد وصلت هنا بعد قطع مسافات طويلة وكنت قد أخبرتك عن موعدي، قال: كان ذهابي مهما جدا، ثم نصحني بالتضحية. وفي أثناء إقامته في ساحل العاج أيضا أحرز أعمالا كثيرا في مجال خدمة الخلق إضافة إلى أعمال الدين، ودوما آثر أعمال الدين على أهله. تتابع قائلة: ذات يوم قرب الولادة عندي توعكت صحتي، وكان زوجي سيخرج لإقامة المخيم الطبي، وقال الطبيب أن وضعي خطير، لكن زوجي الداعية خرج حسب البرنامج بعد أن قال لي: فقد سوف ينزل الله فضله عليك، فأنت زوجة واقف للحياة، فلن يصبك مكروه. باختصار، آثر زوجي الدين على الدنيا دوما وفي كل مجال، وكان من خصاله المميزة إكرام الضيف وخدمة الخلق، وكان يحب الجميع من الأقارب وغيرهم. وكانت له علاقات للصداقة مع أولاده، وكان يحل القضية بأسلوب حسن، سواء كانت القضية عائلية أو في الجماعة أو كانت للأصدقاء غير الأحمديين. كما كان ينصح أولاده أيضا أنهم أولاد واقف الحياة وداعية، لذا يجب أن يؤثر الدين على الدنيا دوما ويقدم للآخرين نموذجا حسنا. يقول الداعية واصف المحترم من ساحل العاج: حين جاء الأستاذ فخر إلى هنا داعية وجدناه دمثا وخفيف الظل، وكانت ميزته الخاصة كلامه الجذاب، فكل من كلمه صار له وليا حميما. فقد خدم في إقليم أومي 5 سنوات، ولحسن أخلاقه كان كل صغير وكبير متعلق به، وإلى الآن يذكرونه. وكان المرحوم يقدم المساعدة سرا لبعض الفقراء للوصول لحضور الجلسة، وأثناء مكوثه كانت منطقته هي الأولى في مجال عدد الحضور في الجلسة السنوية. يقول الداعية المحلي: هناك السيد سمر هارون المحترم، لقد عملت مع الداعية المرحوم لمدة 2.5 سنين، فقد اعتنى بي كأننا إخوة. ومن المزايا التي لاحظتها فيه خصيصا أنه كان داعية مجتهدا جدا ومتحمسا، وكان ينجز كل عمل له بإخلاص وشوق، وكان يتمنى أن ينجز كل أعماله سريعا، سواء كانت أعمال الدعوة أو جمع التبرعات أو ترتيبات الجلسة السنوية. فكان يتمنى أن تصل رسالة الأحمدية إلى كل قرية بأسرع ما يمكن. رفع الله درجات المرحوم، وحفظ زوجته وبناته ونصرهن، وفرج على كل كربهن وصعوباتهن مستقبلا. الجنازة الثالثة اليوم لابن الداعية احتشام عبد الله، فهو الآخر قد توفي مع والده في هذا الحادث كما قلت سابقا، وكان بفضل الله مسجل في مشروع وقف نوح المبارك، وكان يدرس في البكالوريا، وكان قد ملأ استمارة الوصية ولم يرسلها إلى المكتب المعني بعد. هنا أقول: إذا كان قد ملأ الاستمارة فيمكن أن تعمل اللجنة المشرفة بحسب ذلك. تقول والدته: كان ابني يتميز بخصال حميدة عدا، فكان ابنا صالحا بارا بي، وكان مسجلا في وقف نوح، وكان يداوم على الصلوات، وكان يستجيب لكل أمر من زعيم مجلس خدام الأحمدية ويقدم واجباته بإخلاص، ويوم الوفاة أيضا قدم واجبه في المسجد. غفر الله للمرحوم وتغمده بواسع رحمته ورفع درجاته.
الجنازة التالية اليوم للدكتور عبد الكريم المحترم بن ميان عبد اللطيف المحترم بن ربوة، الذي كان مستشارا اقتصاديا متقاعدا في البنك المركزي في باكستان، فقد توفي في 14 من سبتمبر 2020 عن عمر يناهز 92 سنة. إن لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم حفيد أحد أصحاب المسيح الموعود عليه السلام حضرة المولوي محمد علي المحترم، كان في الدفعة الأولى للمسجلين في كلية تعليم الإسلام بقديان، وحين انتقلت الكلية إلى الباكستان بعد انقسام الهند نال شهادة الماجستير بصفته طالبا في كلية تعليم الإسلام من جامعة البنجاب، وكان طالبا وحيدا من كلية تعليم الإسلام في الجامعة كلها. ولاحقا أرسل إلى جامعة جورج واشنطن بأمريكا للدكتوراه في الاقتصاد بمنحة البنك المركزي الباكستاني، وهناك أقام في مسجد فضل، وكان ينشط في أعمال الدعوة في أوقات الفراغ من الدراسة. كان الدكتور المرحوم يحب الباكستان حبا جما، وأثناء عمله فضل دوما أن يعمل من باكستان رغم عمله المتواصل دوما مع المؤسسات الدولية مثل البنك الدولي، فقد عمل في البنك المركزي الباكستاني طويلا وتقاعد عن منصب المستشار. أثناء عمله في هذا المنصب قد أنجز كثيرا من المهام الوطنية والأجنبية بنجاح مع المؤسسات الدولية مثل IMF وبنك التنمية الآسيوي، كما عمل مدة قصيرة في وزارة الاقتصاد، وأشرف على إعداد ميزانية وطنية. لقد أرسلته مؤسسة IMF إلى الخرطوم لمدة 2 لحل المشاكل الاقتصادية لحكومة السودان، وبعد تقاعده عند منصبه في البنك المركزي فضل الإقامة في ربوة ليتمكن من خدمة الجماعة، فكان يستشار عندما تعرض بعض القضايا الاقتصادية والدينية. كنت أيضا أستشير هذه اللجنة، فكان المرحوم صائب الرأي جدا في هذا المجال، كان يكتب مقالات رائعة، وكان كل بحث له متعمقا، وكان يقدم حلا عمليا للمسألة. فقد ألف عددا من الكتب أيضا هي الأمور الأساسية للإسلام باللغة الإنجليزية، وكذلك الإسلام وفلسفة الحياة والمبادئ الاقتصادية أيضا باللغة الإنجليزية، وتحريم الربا بالأردية، والحصول على الرزق أيضا باللغة الأردية. بعد التقاعد في 1989 سافر إلى أوزبكستان لتدريس الاقتصاد في جامعة تاشقند تلبية لنداء سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله لمشروع الوقف، فعمل هناك ل6 أشهر. ثم كان الخليفة الرابع رحمه الله قد شكل لجنة لدراسة قضايا الرهن والربا تضم العلماء والمختصين، وكانت لها لجنة فرعية أيضا، وكان المرحوم عضوا فيها، وعملت معه فيها لمدة قصيرة. فكان المرحوم كما قلت يتكلم عن كل قضية بعمق وبأدلة قوية.
لقد أرسل لي المرحوم أيضا عدة مقالات له حول نظام الربا، وهي قيمة، فسوف تدرس أكثر إن شاء الله تعالى. अच्छे मज़ामीन हैं, मज़ीद इस पर इंशाअल्लाह गौर होगा और हो सकता है कि इनके आइंदा जो सूदी निज़ाम के ख़िलाफ़ जो इनके मुकाबले पे ومن المأمول أن تضم آراءه في النظام الذي سيقدم في المستقبل ضد نظام الربا. رفع الله درجات المرحوم ووفق أولاده أيضا للعمل بحسناته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.